اكثر حاجة كانت كتعقدني هي اللغه، انني مثلا كندير شي projet مع المان ما كنقدرش حتى انا، واخا انا ربما في ال niveau نقدر نساعد ال groupe بزاف د الحوايج. فانا كنعقل في ال semestre الثانية في هاد الشعبة في الاولى كنا خدامين واحد ال projet، وكنت انا ساكت الصاد لان كنا groupe ديال 11 واحد خدامين على واحد ال projet، 11 واحد كيهضروا الالمانية بطلاقه والناس طالعين في ال niveau. فانت ما كدويش بزاف، كتبقى تصنت، ماشي انت كيكونوا حتى واحد 4 الالمان بحالك هما عندهم اللغة، هو المشكل ما عندهم باش يعاونوا، فهمتي؟ كنا كنديروا des meetings مثلا، صراحة هاد القضية كنت كنمشي كنسالو ال meeting كنقول fuck صح، فهمتي، what am I doing here؟ كنمشي كنحاول نلقى حل لهذا المشكل، خصني نحلو هو اللغه. وما كنتش انا باغي نحل المشكل غير باغي ندوي بواحد الطلاقه بحال الالماني. كيفاش حليت المشكل؟ كان عندي الزهر في الاول كنت سكنت مع واحد الامة واحد.